يا فندم هو لما يستدعي 15,000 عيل قليل الادب يخشوا يشتموا جيش مصر، وحضرتك وزير في الحكومه، ما حدش شتم جيش مصر يا سياده المستشار. ما فيش حد شتم جيش مصر. النادي الاهلي نادي الوطنيه. نعم، النادي الاهلي نادي الوطنيه. مين اللي يقول كده؟ ما فيش حد في النادي الاهلي يشتم جيش مصر يا سياده. اتشتم. لا ما فيش حد. سياده المستشار اللي بيكلمك الكابتن عبد العزيز عبد الشافي. ما فيش حد. لا ممكن تسمعني دي يا سياده المستشار؟ حضرتك شتمت مصر كلها السنه اللي فاتت، وشتمت النادي الاهلي كله، وشتمت رموز النادي الاهلي. ما تنفعش قوي. لا يا راجل، لا لا لا، انت محتاج تعتذر لمصر كلها، محتاج تعتذر لامهات مصر. كابتن عبد العزيز محتاج انك انت تعتذر للناس اللي انت سخرت من خلقه ربنا فيهم. في ايه؟ انت محتاج تعتذر لمصر كلها. انت محتاج تعتذر لنادي الزمالك والكرسي نادي الزمالك اللي انت قاعد عليه. كرسي نادي الزمالك ده كرسي محترم. كابتن عبد العزيز حلمي زموره كابتن عبد العزيز وتتكلم لا لا سياده المستشار. انت يا راجل محتاج تعتذر لنفسك. كابتن عبد العزيز لو سمحت. كابتن عبد العزيز انت محتاج تعتذر لنفسك. عارف يعني ايه تعتذر لنفسك؟ انا بستاذن عشان يبقى عندك شويه سلام تقدر تعامل بيها الناس باخلاق كريمه. انا محترم. لا ما انت محترم ايه؟ كابتن عبد العزيز كابتن يا راجل اتقي الله، اتقي الله، ارجع. انت مش بتتكلم عن التسجيلات. كابتن عبد العزيز لو سمحت. كابتن عبد العزيز وبص فيها يا كابتن. شوف السب والقذف. انا عمري ما حصل خناقه في برنامجي. كابتن عبد العزيز لو سمحت. لا ما ده مش حوار، احنا ما بنتحاورش. لا بعد اذن حضرتك، هي دي المشكله الاساسيه يا كابتن عبد العزيز. كابتن عبد العزيز في هذا الرجل يا كابتن، في ان هو بيتطاول على اي حد في مصر وعايز كل مصر تعتذر له. ازاي؟ كابتن عبد العزيز ازاي؟ ممكن تسمعني؟ ممكن تهدى؟ انا هادي والله. سياده المستشار كمل كلامي وبعدين كمل كلامك ايه؟ سياده المستشار. ما احنا اللي هنتكلم بنفس الهدوء اللي بنتكلم بيه. كابتن عبد العزيز اديني فرصه اتكلم لو سمحت. انا ساكت.